سلام حبوباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وإن شاء الله يوم جديد أو فيديو جديد، وخليكم معايا حتى الأخير. اليوم اختاريت نقدم لكم واحد الأكلة تاعت البطاطس كتجي في الفرن جد رائعة، سهلة وما كتطلبش مقادير كثيرة. المهم أول حاجة كنشدو هي البطاطس وكنغسلوها بطبيعة الحال ونقيوها، وكنديروا ليها على هاد نقطعوها على هاد الشكل هذا، ما كتكونش صغيره بزاف وما كتكونش كبيره بزاف. والمهم خليكم معايا حتى الاخير وتشوفوا المقادير اللي غادي نقدمهم. هما كيتواجدوا في جميع البيوت، وهاد البطاطا كتدخل الفرن وما كتحتاج لا سليق ولا حتى شي حاجه، وكتجي مرطبه من الداخل ومقرمشه من الخارج، وكتجي فعلا جد رائعه ولذيذه. من بعد ما قطعنا البطاطس على هذا الشكل هذا كنضيفوا لها الملح. اول حاجه نضيفوا لها الملح ونخلطوها شويه باش الملحه تقيس جميع القطع، وكنزيدوا عليها كذلك الفلفل الاسود او البوافغ نوار ولا غري كما بغيتو، نديروا شويه، وكنزيدوا عليها اللي هو مهم كذلك لاي، يعني تومه اليابسه، كتجي في هذه الاكله رائعه. الا ما عندكمش كتقدروا تاخذوا واحد الضرس وتحكوه. وهذه الكركمه، يعني الخرقوم البلدي، ضروري منها اللون ومنها الطعم. وكنزيدوا كذلك لي زير دو بروفونس، هادو الاساسيين في هذه الاكله هذه باش كتجي واحد الطعم رائع. لي زير دو بروفونس كنديروهم. واخر حاجه كنزيدوها هي الزيت، كنديروا واحد 4 تاع الملاعق كبارين هكاك. المهم انا عيني في ميزاني كندير هكا، هي القياس عارفه. والمهم هو اننا نميلونجيو هاد البطاطا مزيان باش ندخلوا ليها التوابل والزيت كذلك. ومن بعد ناخذوا واحد البلا اللي كيدخل الفرن، كنكونوا دايرين فيه بابي كويسون وكنديروها عليه وكندخلوها للفرن. ومن بعد ما كملنا حركناها مزيان وتلبست لها دوك لي زيتيس مع الزيت، كنديروها في واحد البلا اللي كيدخل الفرن. انا كنديرها كنطيبها في الفرن الكهربائي، كنشعل عليه من التحت ومن الفوق درجه الحراره 180 درجه، وكنخليها واحد المده كتكون ماشي بزاف، 20 دقيقه ولا 25 دقيقه كتكون ديجا طيبه ومحضره. ودابا حبوباتي غادي ندوزو السمك اللي بينا نديرو. اول حاجه كناخذوا الدقيق لا فارين، وكنزيدوا عليها واحد شويه ديال البابريكا، واحد القبيصه ديال الكركمه اللي بقات لي انا تما زدتها، وشويه ديال البوافغ نوار اللي هو الابزار، وشويه الملح وشويه ديال الكمون، وكنميلونجيو مزيان هاد العناصر كامله باش يتلبسها الدقيق. ومن بعد كنديروا فيها السمك اللي هو سمك السردين الصغير، داك الصغير جدا، كنلبسوه وكنبداو نقف القالب. المهم هذا هو السمك اللي حشيته انا، حيدت لي دوك المسرنات ديالو وليزا ودوك القشورات. المهم غسلته مزيان، وكان صراحه كان جديد. وكنبدا في هذه العمليه هذه انني تنلبسو هذاك الدقيق اللي درنا فيه دوك لي زيبيس، وكنبداو على بركه الله في القلي ديالو. وهنايا السردين ديالنا راه كنقليه، نخليه يطيب على الجهه الاولى وكنعاود انا كنقلبو على الجهه الثانيه. وهذه هي النتيجه النهائيه حبوباتي. كيجي السمك جد رائع
والبطاطس ما نقول لكمش، واحد البنه وواحد اللذه، مقرمشه من الخارج ورطبه من الداخل. ونتمنى يعجبكم هذا الطبق ديال السمك السردين الصغير وطبق البطاطس في الفرن على الطريقه اللي درت لكم. جربوها وراكم ما غاديش تندموا عليها. ها انتم كما قلت لكم طيبه مزيان من الداخل ومقرمشه من الخارج، كتجي جد رائعه، وكتجي كذلك عندها واحد المذاق احسن من ديال المطاعم. نتمنىكم تشجعوني باللايك ديالكم وبالتعليق، وما تنساوش بارطاجيو القناه ديالي كويزين حسنى مغال مع الاهل والاحباب ديالكم. ونقول لكم الى اللقاء، الى يوم جديد وفيديو جديد ان شاء الله. احبكم بالله.